عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ست أفين. الحمد لله أني زين. حيل اعتذر لتأخير جوابك. بالنسبة هاي دورة لغة العربي، هاي مو دورة، هاي العائلة، والنظام مالته كلش قوي. ليش؟ أولا البرنامج اوت أكاديمي بها المحاضرات المسجلة، اكو محاضرات ثانية، اكو محاضرات مباشر، هاي كلش مهم بالنسبة لي ويا دكتور سانجر والست آلة. اكو منهج منظم، ومن قبل اني حاولت تعلم لغة العربية بس اني ما عندي منهج، يعني ما كان عندي منهج، على مود هذا السبب ما قدرت استمر على تعلم لغة العربية. يعني مثلا باسبوع كامل واحد يوم، يلا اليوم درست ست كلمات مثلا، انا نسيت، بس هذا دورة مو هيجي. رابعا الترجمة الافلام والواجبات، وهذا النقطة كلش مهم. وأنا طالب من كركوك في معهد النفط، وأصدقائي كلهم العرب تركمان، ومن قبل سويت هواية غلط كبير، بس هسه الحمد لله يقولون روى ما شاء الله عربي مالتك صاير مضبوط، وهسه افتهم كل محاضرات اللي دزينا اللي إلنا، واحكي ويا اساتيذ واصدقائي.